راجل عرضوا عليه فلوس عشان يبيع كليته، فباع كليته. في مرة من المرات واحد جاله بعض الأشخاص فقالوا له إحنا عايزين نشتري منك الكلية. قال لهم الكلية؟ قال له أيوة الكلية إحنا عايزين نشتريها منك وهنديك مبلغ كويس. قال له هنديك 15,000. بص عليهم كده، 15,000 والكلية بتاعتي أبيعها؟ قالوا له 17,000. 17,000 وبيع الكلية 20,000. صمت راجل. 25,000 نمشي؟ قال أبيع. باع كليته ب25,000. أول ما راح مكان كده معين خاص بالعمليات وخدوا الكلية وعطوه 25,000، مسك الفلوس ومسك 25,000 وهو سعيد إن معاه كل الفلوس دي. مرت الأيام والشهور والسنين وفجأة بدأ يكون عنده مشكلة في الجزء المتبقي من الكلية، وأول ما حصل عنده تلف الدكتور قال له أنت معاك مشكلة كبيرة، أنت محتاج حد يتبرع ليك بالكلية. صوت راجل، معقولة؟ أنا خسرت كل شيء. دور على حد عشان خاطر يديك كلية. دور على حد وجمع وحوش فلوس عشان حد يديك الكلية اللي انت فرطت بيها. بس اقول النهارده ليه ممكن واحد يبيع كليته؟ عشان خاطر الفلوس. عشان خاطر الفلوس ممكن يبيع كليته. طب هل يا ترى لما ابيع كليتي انا بكسب ولا بخسر؟ بخسر. في كذا حاجة بتخليني اقول لنفسي ان انا خسرت. اول حاجة، لو تلفت باقي الكلية هعمل ايه؟ لو تلفت باقي الكلية هعمل ايه؟ ده سؤال مهم. هو انا عارف المستقبل؟ شايف بكرة عشان اقدر اتكلم على بكرة؟ انا مش شايف بكرة. تاني حاجة هتقابلني وهي مشكلة، المال يروح ويجي. النهاردة هو خد 25,000 وبعدين ممكن تشتغل طول الحياة وتحاول تجمع فلوس، لكن ايه النتيجة؟ لازم اقول لنفسي المال بيروح ويجي. تالت حاجة، ولادك هيقلدوك. هم شافوك وانت بتبيع جزء من الكلية، في يوم من الايام هيبيع العين، هيبيع حاجات كتيرة في جسده لانه شاف ابوه عمل كده. النهارده نفسي اقول لك حافظ على كل جزء فيك واوعى تفكر تبيع جزء. احنا ممكن نعمل مواقف جميلة مع اهالينا ونتبرع بجزء من اعضائنا ليهم لان بيننا وبيننا محبة، فبنحاول نعمل هذا الموقف. لكن انك تبيع جزء منك عشان خاطر المال، انت خسران. ما بصش النهارده لكن بص بكره. لو مريت بهذا الموقف انت هتعمل ايه؟ هل معقوله هتعرف تتصرف؟ عشان كده لازم دايما تفكر بطريقه مختلفه.